انا شقد صار لي ب coffee shop ملتقى النجوم ما شفت نارجيله مثل هاي. النارجيله اولا تساعد الراس، ثانيا ماي ما بيها، على الطبيعه. فهذا الاناناس صنعه الاستاذ ابو حمزة الجيزاني وهداه هديه للاستاذ بسام الخياط. وانصح الشباب ان يدخنون من هاي النارجيله، اولا رخيصه، ثانيا ماي ما بيها، ثالثا دخانها كانما تاكل موز وهيل شبش. وانا حتى جدي رضوان الله عليه ما دخن هيك نارجيله بعهد سنة 2 للهجره. فانصح الشباب ان يلتقون بهذا coffee shop ملتقى النجوم ويدخنون هاي النارجيله. طبعا بادارة ابو حمزه. او بادارة ابو حمزة الجيزاني والكابتن البنجلاديش والكابتن حسين والكابتن كنعان. كنعان والكابتن الموهوب حنيش رضوان الله عليه.